شنو هو ينفع جوجل في ال commerce نتاعك؟ عندك قهوة ولا بيتزاريا ولا pâtisserie ولا حتى حجام ولا حتى عطار، تقول انت شنو هي المنفعة نتاع جوجل؟ انا وليد النميلي باش نحاول اني انا نعاونكم في ال commerce نتاعكم ونحاولوا انه ننجحوه مع بعضنا بشوي بشوي. اليوم باش نحكيو على الاهمية نتاع les réseaux sociaux. راهي حاجة ماهيش normale، راهو تجيب لك عباد من حيث لا تدري، ماهيش normale. est-ce que ال commerce نتاعك موجود في جوجل والا لا؟ تقول انت Google Maps شنو باش ينفعني اني انا العطار نتاعي والا ال pâtisserie نتاعي تبدا محطوطة في جوجل؟ لازم تبدا محطوطة في جوجل، راهو يجيب لك عباد. راهو تو العباد de plus en plus ولاو يلوجوا قبل ما يمشيو للبلاصه اللي هما حاجتهم فيها، يشوفوا التصاور، يشوفوا les avis، يشوفوا معناتها اللي المنيو، يشوفوا شنو اللي فما معناتها البلاصة فيها معناتها اللي بلاصة نتاع برشا من الناس ولا لا. هذا الكل يشوفوه à travers جوجل، فيسبوك، انستغرام وتيك توك. لازمك تبدا موجود partout. وراهي هذه راهو ماهيش حكاية نتاع انه باش معناتها اللي بتاع تفادليك، راهي الحكاية هذه باش توري القوة نتاعك، الانتشار نتاعك. على قد ما انت منتشر في les réseaux sociaux، على قد ما العباد ils vont te faire confiance، باش يعطيوك ثقة اكثر، باش يبداو شيخين معاك. اول حاجة ساعة نمشيو نشوفوها هي انك انت لازم تمشي تشوف جوجل معناتها حاطك في ال Google Maps، اللي فما عباد اخرين تلقاهم جاوك قبل وحطوا في ال Google Maps ما موجود ال pâtisserie هذه والا القهوة هذه ولا الكافيتيريا هذه والا ال restaurant والا الحجام. شوف روحك، كان لقيت روحك موجود تنزل عليها وتحط je suis le propriétaire de ce lieu، تحط je suis le propriétaire de ce lieu. كي تحط انت je suis، هو déjà يبعث لك كود بالبوسطه لهنا لل adresse هذيك، والكود هذاك تعاود تحطه في وسط Google Maps، وهو il va valider لانك انت مولا ال lieu هذاك. يولي يعطيك قداش من واحد لوج عليك في الشهر، قداش من واحد شاف التصاور نتاعك، قداش من واحد عمل recherche في جوجل على الاسم نتاع الواحد نتاعك، نتاع ال commerce نتاعك. وهذا كله مهم باش انت تعرف انت قاعد طالع والا معناتها اللي هابط في les recherches والعباد قاعدة تلوج عليك اكثر وفما succès اكثر والا لا. هذا الكل مهم، بالك فما produit خرجته انت هو اللي يعاونك اكثر. هذا الكل راهو ياسر تحفون وياسر طيارة ويعاونك. هذه شوفوها تلقاو في اليوتيوب، تحط تلوج كيفاش معناتها devenir propriétaire d'un lieu في Google Maps، تو يخرجوا لك كيفاش. باش نحكي لكم حكاية نتاع كل restaurant اللي كان عندي restaurant، وكنت حاطه من اول حاجات اني انا كنت حطيته على Google Maps باش العباد كي تلوج عليه تلقاه، باش يجيوك من غير ما يقعدوا يطلبوا فيك وين خويا وكيفاش وعلاش وكل شيء. mais فقت لي فما عباد قاعدين يجيوني اللي هما ما كنتش نتصورهمش انهم يجيو. بداو بشوي بشوية يجيو المان، شبابنا، هنود، عباد اللي انا ما كنتش نعرفهم، اللي هما كانوا يوصلوا للوتيل اللي هو قريب لهنا معناتها مش بعيد على ال restaurant تاعي، وكانوا يلوجوا على les restaurants اللي موجودين في ال Google Maps واللي هما احسن وحدات notés. معناتها كي عندك produit نتاعك طيارة وكل شيء، العباد باش تعطيك note ات باهيه وتولي انت الاولاني في الشيره هذيك. يوليو حتى عباد اللي هما يجيو ضيوف عند عباد اخرين يلوجوا، وخاصة في الصيف نحن في ال banlieue sud لهنا ولا في ال banlieue nord عندنا برشا توانسة يجيو من الخارج اللي هما يعطيو importance كبيرة لل Google Maps. ومن بعد عندك الفيسبوك، عندك الانستغرام، عندك تيك توك، راهو لازمك تخدم عليهم. راهو انت تقول راهي حكاية فارغة، mais تصويره في النهار تعطي مفعول ماهوش normal. كي تعمل page فيسبوك نتاعك باسم ال restaurant نتاعك والا باسم الكافيتيريا نتاعك، حتى كي تصور قهوة صغيرة هكا، تصور قهوة اكسبريس هكا وتحطها وتصورها معاها دبوزه ماء عارقه، راهو عندها قيمة، وراهو العباد تحط عليها j'aime ويوليو يجيوك على خاطر الاكسبريس ظهرت لهم بنينه. راهو فما حاجات اللي هما يجيبوا العباد من لا شيء. ونحكي لكم على حكاية اخرى، par exemple كنت نعمل لهم نهبط تصويره نتاع بيتزا معناتها بال fromage، بال cinq fromages، نهبطها ونهبط فيها الواحد الدخان نتاعها هكا مازال كي خرجت سخونة، نهبطها مع 10 تاع الليل. يبان فما عباد بالبيجاما نتاعهم في طنبك الشتاء نساهم تخرجهم باش انهم يمشيو يشريوا اكل البيتزا هذيك. معناتها راهي عندها قيمة، عندها قيمة. وكل l'effet نتاعها انت كل publicité اللي عملتها هذيك نتاع دقيقة بركة، انت عملت publicité لروحك هذيك باش تقعد l'effet نتاعها خاطر ايامات وايامات، خاطر كل ما يعاودوا يلوجوا على جوجل والا يلوجوا على حاجة باش يلقاو كتصاور هذوكم ويخرجوا ويقول شو محلاها ال produit نتاعو. donc اذا كانك انت حجام هبط العباد اللي قاعدين يحجموا عندك، اذا كانك انت بيتزاريه هبط بيتزات نتاعك، اذا كان عندك سندويتشات طيارة هبطهم، اذا كان الواحد كلهم هبطهم في الانستغرام، في التيك توك، في الفيسبوك. اقلبها الدنيا. اقلبها الدنيا وكون انت ديما محط انظار العباد. Donc هذه l'importance نتاع les réseaux sociaux. نتقابلوا في الحلقة الجاية ان شاء الله.